بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. غنستمرو في السلسلة ديال ال HTML ونكملو في الفورمولير وغنتعلمو دو زوطر كومبوزون وهما تشيك بوكس وراديو باتن، ولكن غنديروها سو فورم دان اكزرسيس نخدمو داكشي اللي داز ونتعلمو مسائل جديدة. اذا الغرض هو انني في الاخر نوصل لهاد لا ستركتور هادي. غنمشي نوت باد ها هي، ولا ما غنديرش اكتواليزي. الا كنت داير الكود هنايا غير باش يبان لكم هنايا تنسالي وندير اكتواليزي ونشوف واش عطاني لا ميم شوز. اذا اول حاجه لو تيتر فورمولا راني ديجا دايرو ها هو. اذا غندخل اوتوماتيكمون للبادي، اول حاجه بادي فيها ان تيتر كبير هنايا. اذا غنستعمل اش 1 لا باليز اش 1. اذا غنجي هنا لا باليز اش 1 نسدها وننزل لو تكست هذا ولا نحطو هنايا. تحت منو كاين اون لين اوريزونتال، دونك نديرها باستعمال اش ار لا باليز اش ار. وهنا لداخل كنعطيها الطول ديالها. هنا راني داير فيها 350 بيكسل. هادشي اللي غنجي ندير ويدج هنا 350 بيكسل. ندير شي مليمي. ايوا واحد مسألة اخرى كتلاحظوا لا لين راها اغوش. الا خليت غير بهذا الشكل اللي دايرو انا دابا هنا غيدير ليا لا لين او ميليو، لان قلنا لا فالور بار ديفو هي الميليو. هنا خصني ندير ليه لاتريبي الاين نعطيه كون فالور ليفت. طيب سالينا مع لا لين نجي تحت منها داير ان تيتر صغر من هذا. اذا غنستعمل لا باليز اش 2 فيها لونغ بارلي. كوبي هاد لو تكست نجي هنا ندير اش 2 نسدها اش 2 اولي. طيب نرجع هنا غنديرو تشيك بوكس. اذا غنجي الو يفضل نجي نطلع فوق هنا وندير فورم بعدا لا باليز فورم. فورم وغنسدها هنايا تحت حدا البادي. اذا فورم ومنساش سلاش. طيب نرجع دابا هنايا قلنا وغندير تشيك بوكس. اذا غندير انبوت تايب ايكالا تشيك بوكس وغندير هادشي اونتر كيمو. ايوا وكنجي مور لا باليز وكندير اشنو التكست اللي بغيتو يبان في التشيك بوكس. التكست هو اغاب. غنجي هنا كوبي اغاب وخصني ان روتور على لين نشوف راجع للسطر. اذا غندير هنا لا باليز بي ار وغنجي نكوبي هادي كونترول سي وغنكوليها دو فوا. وهنايا فرونسي وهنايا اونجلي. مزيان هاد الروتور على لين مكاينلاش. نرجع دابا لو سكس. اذا غنجي هنايا وغندير ان دوزيام تيتر اش 2 وسط منها لو سكس صح. ودابا غنستعمل راديو باتن. غنكوبي هادي كونترول سي كونترول في، ولكن هنا بلاصة تشيك بوكس غندير راديو. كونترول سي كونترول في. هنا اوم هنا فام وما كاينلاش هاد الروتور على لين. تحت منها هاد لو تكست هذا اونتري فوتر نون. كونترول سي دونك غنجي هنايا غنحتاج روتور على لين. دونك نرجع ديك بي ار وهنايا غندير واحد الباراغراف نسدو هنايا وسط منو غندير هاد لو تكست ونلصق ليه اون زون دو تكست. لاحظتو هنا اون زون دو تكست. اذا غنستعمل انبوت تايب ايكالا تكست ولا لاحظتو في الداخل راه كاين هاد لو تكست هذا كيوضح لي شنو خصني ندخل هنايا. هذا قلنا كنستعملو بليس هولدر لا تريبي بليس هولدر. اذا غنجي هنايا بليس هولدر وندير لي كون فالور هنا نو وغنكوبي هادي كامله كونترول سي تحت منها كونترول في. ولا بغيت نهبط خصني هنا ان روتور على لين باش يهبط ليا تحت. الوغ الثانيه اونتري فوتر مود باس. غنكوبي هاد لا لين كامله هي اللي غنديرها هنايا. وتايب هنا ما غيكونش تكست غيكون باسورد. وهنايا غندير ليه مو دو باس. صايب كومسا راني درت هادو بجوج. دابا ان روتور على لين هنايا وندير دو انبوت سابميت هادو دي بوطون. غنجي هنايا بي ار عاوتاني باش يرجع للسطر وغنستعمل دو بوطون سابميت. اذا غندير انبوت تايب ايكالا سابميت ندير فاليو ولا فالور اللي كاينه فيه كليكي ايسي بور انفويي. هادشي اللي غنكتب هنا كليكي ici pour envoyer. نسد البوطون صايي وغنكوبيه كونترول سي وما نديرش بي ار هنا لان كتلاحظوا لاصق ليه دونك ما غنهبطش للسطر. اذا وشنو فيه فالور انيسيال. اذا هنا
valeur initiale. صايب تحت منو كاين اون لين كتشبه لا لين الفوقانيه اللي لاحظتو. اذا غنجي لهاد لا لين هادي كونترول سي وهنا كونترول في. ايوا ولتحت فان دو فورمولير بحال هاد اكزومبل دو فورمولير. اذا غنطلع هنا الفوق كوبي هاد اش ان هذا كونترول سي نجي هنا كونترول في هنا ندير فان دو فورمولير. هكا نكون ساليت البروغرام ديالي. دونك غنرجع دابا انا درت كونترول اس غنرجع دابا هنايا وغنأكتيفيزي ونشوف واش غتغير شي حاجه. الفرق الوحيد انه هاد لي دو بوطون دارهم لاصقين واحد شويه لهنا. علاش؟ لان هنا دخلتهم وسط الباراغراف. الا هزيت هادو كونترول اكس وخرجتهم برا الباراغراف كونترول في كونترول اس ونرجع هنا اكتواليزي. لاحظتوا هو دابا هبطهم ليا لتحت. هاد شويه ديال ليسباس هذا راه بسبب الباراغراف، لان الباراغراف كيكون واحد شويه د ليسباس فوق منه واحد شويه د ليسباس تحت منه. ها نتوما هاد لي دو لين هادو مخشيين وسط باراغراف، فكاين واحد شويه د ليسباس فوق واحد شويه د ليسباس لتحت. اذا هذا هو لو ريزولطا اللي كنا باغيين. مزيان نرجع دابا اللي جديد هما هاد لي لين هادو هما اللي غنشرح دابا. لي كومبوزون الجداد اللي درنا هما تشيك بوكس وهما راديو باتن. تشيك بوكس هما لي كاز كوشي، الا بغيتي تكوشي بليزيور كاز، وراديو باتن هما هادو راديو بوطون كتختار منهم. الوغ حنا دابا مازال قلنا ما درنا جافا سكريبت، فمازال هادشي ما كيبانش عنده فائده، بل نورمالمون ما خصكش تسمح ليه انه يكوشي اوم وفام اون ميم طون. ما كاينش راجل ومراه اون ميم طون. الوغ هنا يمكن لك تسمح ليه يكوشي بليزيور شوا، يمكن يكون كيهضر بالعربيه وفرنسا وانجلي اون ميم طون، ولكن هنا مثلا ما خصكش تسمح ليه. فهادشي كيجي بالبروغراماسيون بالجافا سكريبت. هادشي مازال ما درناش. اذا كنتمنى الشرح يكون واضح ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي. السلام عليكم ورحمه الله.